السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا شقة ثالث بحر بشاطئ الأمل ألف. الشقة ثالث بلكون شرقي بحري. الشقة على ميدان. الشقة بها رؤية دائمة للبحر. الشقة بها عداد كهرباء خاص وجميع الخدمات. الشقة في موقع مميز جدا. الشقة عبارة عن غرفتين وريسبشن محترم ومطبخ وحمام واتنين بلكون، يعني بكل أمانة الشقة حلوة والسعر أحلى. ونقول تاني، لو عندك عقار للبيع تواصل معنا دلوقتي وبعون الله هنبيعهولك بأسرع وقت.